السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في قناة محمد الحمراوي لصيانة الأجهزة المنزلية. النهاردة إن شاء الله بإذن الله معانا عطل جديد في غسالة زانوسي 18. الغسالة دي يا جماعة اللي قدام حضراتكم فاصلة باور، واللوك ما بيقفلش وما بتاخدش أي برنامج. يعني أديها أي برنامج ما بتقبلش البرنامج، وفاصلة والباب ما بيقفلش. فالنهاردة إن شاء الله بإذن الله مع حضراتكم هنتعلم إزاي نوصل للعطل، وإزاي أو طريقة حله هتكون إيه. في البداية أنا يعني إذا كنتوا أول مرة تتابعوني أرجو من حضراتكم إن أنتوا تتفاعلوا مع القناة وتدعمونا بلايك وشير علشان يصل لحضراتكم كل الفيديوهات القادمة إن شاء الله. أنا بجرب طبعا الغسالة دي يا جماعة، يعني قدام حضراتكم ما بتاخدش أي أمر، وفاصلة باور، وكمان الباب ما بيقفلش، والفيشة واصلة زي ما حضراتكم شايفين في الكهرباء، ولكن ما بتاخدش اي اوامر، والباب ما بيقفلش. وطبعا طالما ان الباب ما بيقفلش الغسالة مش هتقبل اي امر. فاحنا هنفك اللوك ونشوف، نختبر اللوك ونشوف المشكلة في اللوك ولا في ايه. طبعا الغسالة لما تكون فاصلة باور يا جماعة المفروض نقيس من اول 220، ولكن انا طبعا علشان مش عايز الفيديو يبقى طويل على حضراتكم ويبقى خفيف على قلوبكم، انا يعني بحاول اوصل لكم المعلومة في اقل وقت ممكن. احنا طبعا دلوقتي بنفك اللوك، بيبقى متثبت بمسمارين في البودي. البودي اللوك بتاعنا طبعا بيبقى 3 طرف زي ما حضراتكم شايفين كده بنفس الالوان، اللي هو اللون الازرق على اليمين، اللون البني في النص، واللون الاسود على الشمال. طبعا انا علشان اعرف المشكلة من اللوك ولا من حاجة تانية بعمل اختبار بسيط كده. انا بوصل الطرف الاول والاخير مع بعض، لو الغسالة اشتغلت معانا يبقى مشكلة لوك، هنغير لوك والغسالة هتشتغل معانا، ويبقى كده المشكلة اتحلت والعطل ازال بإذن الله. انا طبعا يعني بجيب الغسالة او بجيب التايمر على برنامج العصر علشان اوري حضراتكم لو الحلة لفت معانا ودارت يبقى كده المشكلة في اللوك. زي ما حضراتكم شايفين كده الحلة لفت معانا، يبقى كده الغسالة اشتغلت. قدرنا نحدد العطل فين. العطل كده يا جماعة في اللوك. لما نكون عايزين نعمل قفلة على اللوك بنوصل الطرف الأزرق بالطرف الأسود اللي هو على اليمين وعلى الشمال، نوصلهم مع بعض. لو الغسالة اشتغلت يبقى كده المشكلة في اللوك. انا بحاول ابسط لحضراتكم او اوصل المعلومة في اقل وقت، وما احاولش اطول على حضراتكم. ده لوك جديد طبعا، نفس الاطراف اللي احنا هنخلعها من اللوك القديم هنركبها في نفس الاماكن علشان مفيش حاجة تختلف. زي ما حضراتكم شايفين الطرف الازرق على اليمين، الطرف اللي في النص ده البني، والطرف الاسود ده على الشمال. هنرجع طبعا كل حاجة مكانها، هنركب اللوك. انا بحاول اوضح لكم الالوان والاطراف راكبة ازاي، واحنا مش من عادتنا ان احنا نطول في الفيديوهات، ولكن بيبقى غصب عننا فيديو لازم ياخد حقه علشان اي حد عايز يفهم او اي حد عايز يصين. احنا محتوانا طبعا محتوى تعليمي، ما بنحاولش او نخبي على حضراتكم اي معلومة زي ناس كتير. احنا بندي المعلومة كلها يعني بما يرضي الله. علشان كده احنا طبعا بيبقى مستنيين من حضرتكم المقابل، والمقابل بتاعنا ان انتوا تدعمونا وتتفاعلوا مع القناة علشان القناة تستمر ويصل لحضراتكم
كل ما هو جديد، وكل المحتوى الجديد اللي بنقدمه يوصل لحضراتكم. وده طبعا علم زي أي علم، لا يقل عن أي علم موجود، طالما إن إحنا بنفيد بيه بعضينا وبنفيد بيه المجتمع، يبقى ده علم مهم ولازم ننشره. بنركب الكاوتشة تاني مكانها زي ما حضراتكم شايفين، رجعت مكانها بكل سهولة. وده القفيز اللي بيبقى قافل على كاوتشة الباب من بره، برضو بيركب معانا بكل سلاسة. ده طبعا بنجرب بعد ما غيرنا اللوك. الغسالة مدينها برنامج عصر علشان الحلة تلف معانا ونشوف العطل لسه موجود ولا تمت الصيانة بسلام. كده الحلة زي ما حضراتكم شايفين بتلف معانا. وده كان حلقتنا النهاردة. أرجو من حضراتكم إن كنتم استفدتم حاجة النهاردة أو تعلمتم حاجة جديدة، إن أنتوا ما تحرموناش من دعواتكم، وإن أنتوا تدعمونا بلايك وشير علشان يصل لحضراتكم كل الفيديوهات الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.